وائل تعال لهنا. حنا يلاه هبطنا دابا، السيد هو راه وصلنا. طيب يعني قربنا شوية، حنا دابا عرفتي فين؟ حنا دابا في خريبكه، قربنا ما بقى والو. هادي الدخلة ديال ال péage ديال خريبكه، نقطعو دابا الجهة الاخرى من لهيه باش غادي ندخلو. ايوا كما كتشوفوا خريبكه بقات من هنا هوك، وحنا غاديين هوك باقيين غاديين شادين نيشان بحال هكا. ايوا احنا دابا في المحطة نمشي نشدو ال car نيشان لبلويدان، ما لقيناش ال car نيشان لبلويدان، دابا غنضطرو نشدو car، زعما ما كاينش طاكسي نيشان لبلويدان، غنشدو دابا ال car من هنا من بني ملال حتى زيبت، زيبت عاوتاني غنشدو طاكسي لبلويدان، هادشي اللي كاين. هذه الحريره، حريره زوينة سيمنات طيبات في لعيبات، الكيكه ديال اجي عندهم ناضيه. ايوا هذه ازيله الاخوان، يلاه وقفنا دابا، يلاه وقفنا دابا في ازيلال، عاد غنهبطوا لبلويدان حيت داز علينا النعاس، نعسنا ووائل معول عليه، انا زعما تا هو نعس، حتى كيقول لنا مول ال car عرفتنا بلويدان. ها هو دابا غنعشقوا الروح شوية نقصيو، عاد نهبطوا ان شاء الله نشدو خطاف ونهبطوا ان شاء الله. المهم راه الجو هنايا بارد وزوين ديال بصح. ها انتوما. شباب ما لقيناش، طاح علينا الظلام دابا دايرة شي 10 ديال الليل، ما لقيناش auto-stop. واش غنديرو ماش غنديرو، لقينا هاد البلاصة هادي هنايا، قلنا غادي نحطو فيها les tentes ديالنا قريبه لل chantier ونباتو فيها، نتعشاو ونباتو حتى الصباح ان شاء الله، نفيقو الصباح بكري ونشدو ديك الساعة auto-stop عاوتاني نيشان لبلويدان، حيت كان دركنا الحال داكشي علاش نسينا نعسنا، لا انا لا وائل نعسنا حتى لقينا راسنا في ازيلال. ايوا هادي هي البلاصة، هادي هي البلاصة اللي فيها حنا دابا، انا نوريها لكم دابا اللي غنحطو فيها la tente. ها هي نحطو la tente ديالنا هنا، ها السيكان الحوايج، نحطو la tente ديالنا هنا، ها واحد الشجرة حدانا هنايا. ايوا الادغال هو الى هو، نحطو la tente ديالنا هنا. المهم خليكم معنا بما قدينا داكشي نهار ديال التريبات غيكون نهار بان ديال بصح. خصهم الزيكا بعدا اخوان، طلع علينا الحال، هادي 11 وشي لعيبة، صافي اضطرينا اننا نحطو les tentes ديالنا ونريحو في واحد ال coin. ها هو دابا راه فرشنا المسائل ديالنا، ال couchage كلشي. ايوا احنا دابا انا يلاه كنقاد في ال sac à couchage ديالي، ال sac à couchage ها هو يلاه كنقاد فيه في la tente يا رب. ايوا الاخوان هاد البوله هادي راه دايرة معنا مزيان. ها هو الباف برعاية بن نسنس ديال بن نسنس، داير معنا مزيان، فيه مزيكا كلشي. احنا مزكين، احنا خالقين السعادة. دابا يلاه سديت la tente ديالي انا دابا. دابا انا ناضي مريقل اموري، كلشي عندي هو هذاك، نرتاح شوية صافي. الصباح ان شاء الله نفيقوا الصباح بكري ونحاولوا نشدوا الطريق ان شاء الله، نكملوا الطريق ديالنا لهنا لهادي الشي يقولوا لها البيلويدان. البيلويدان ديك الساعة نحطوا la tente ديالنا رسمية، وديك الساعة ندوزو فيها واحد يومين ولا 3 ايام، وديك الساعة نشوفوا بلاصة اخرى ان شاء الله. عايشين مخيم في الجبل. يلا الاخوان تصبحوا على خير، طفيو الضوء، نشوفكم غدا ان شاء الله. دابا مخيمين في واحد الخلا.